السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين أعزائي المشاهدات في حلقة جديدة من مكونات أو المنتجات شركة دي اكس ان. اليوم إن شاء الله وقع الاختيار على خل عسل أو عسل الخل اللي غادي نهضر عليه اليوم إن شاء الله. هذا الخل هو عبارة عن خل الأرز، كيضفي واحد النكهة مميزة وطعم رائع الأطعمة التي نضيفها إليه، وكيساعد على الحفاظ على قاعدية بي اش. هذا الخل هو سائل كيجي من تحلل طريقة تخميرية لمجموعة من المكونات، إما التفاح أو الشعير أو الأرز، بمعنى المادة السكرية شديناها ودخلناها عليها مجموعة من الميكروبات النافعة. هذه الميكروبات النافعة كتعمل على تحويل هذه المادة وكتخلص السائل غيكون غني بمجموعة من المكونات المهمة للصحة. بطبيعة الحال صعيب اني نهضر عليها كامله، ولكن غنركز على ثلاثه الركيزات. الركيزه الاولى انها غنيه بالانزيمات، والركيزه الثانيه الغنى ديالها بالميكروبات النافعه، اما الركيزه الثالثه هي انها غنيه بالاحماض العضويه البسيطه. كيدخل العسل، هذا خل العسل كيتصنع او كنحصلوا عليه من تخمير الارز، وحصلنا على هذا السائل اللي ملي كتذوقوا كتحس بواحد المذاق عجيب جدا. فيكفي 5 مليلتر في كاس ماء دافئ قبل الأكل أو على معدة فارغة، كيعطي واحد الفائدة كبيرة للجسم. فبعض فوائده أنه كينظف الجسم من السموم والمواد الضارة بشربه على الريق، مفيد للصداع الرأس للصداع، طارد للكحة والبلعوم، موسع للشعب الهوائية وخصوصا للمدخنين، مفيد للجهاز العصبي والتهاب المفاصل، يدهن به في مكان الألم، ومفيد في إنقاص الوزن، ومفيد لجميع مشاكل الجلد، فهو يزيل حب الشباب والإكزيما وكل مشاكل الجلد، يزيل كل مشاكل الجلد، يزيل الغثيان ومشاكل الجهاز الهضمي والقولون العصبي، ويحفظ حرارة الجسم، ويحفظ نسبة السكر في الدم. كما أنه مفيد للقصبة الهوائية والجيوب الأنفية واللوزتين، منظف للفم، ومفيد لجميع مشاكل وآلام اللثة، مفيد لحموضة المعدة، يعالج الشخير لأنه يزيل كل المخاط، وهو مفيد للناس الذي عندهم عسر الهضم. هذا العسل الطريقة ديالو كيفاش يحافظ على صحة الجسم، فهو يمشي أو يذهب إلى لي سيلول بارتيكولير، وهذه هي واحد المنطقة كاينة في المعدة تاعنا، كتدخلها وكتخرج الأحماض العضوية، وبالأحماض وبالأخص الحمض الكلوريدريك. إذن هذا العسل عندما نتناوله فهو يذهب إلى لي سيلول بارتيكولير، هي المنطقة، واحد المنطقة في المعدة تاعنا اللي كتخرج من بعد الأحماض العضوية وخصوصا الحمض الكلوريدريك. هذا الحمض الكلوريدريك هو اللي كيتهرس جميع المواد الغذائية اللي كتجي مع الطعام، وخاصة البروتينات والسكريات والدهون، اللي كيتم التحليل ديالهم بقوة بفعل هذا الكلوريدريك، لأن هذا الكلوريدريك هو اللي كيحلل هذه المواد. من بعد 15 دقيقة كيخرجوا أنزيمات كتساهم في تحليل المواد الغذائية الموجودة في الجسم تاعنا. إذا الناس اللي عندهم عسر الهضم بعد ما كيتناولوا خل العسل كيتحسن عندهم عملية الهضم، كيحس بأن الالتهابات على مستوى المعدة وعلى مستوى الاثنى عشر والأمعاء الدقيقة والقولون غتبقى تخفاف بشكل كبير، إلى درجة أن عملية الارتجاع وعملية الحرقة اللي كتكون في الماري كتبدا تنقص. علاش؟ لأن هدوء العضلات اللي كيتخلقوا غازات غير مرغوب فيها كتعطي واحد الضغط، وكيتحل المكان الموجود بين الماري والمعدة ديافريك. هذاك المكان ما بين المعدة والماري ملي غتخوى المعدة من الوسخ اوتوماتيكمون هذاك الماري غيتسد،
هذيك المنطقه اللي ما بين المعده والمريء غتسد، وغتولي عدم رجوع الغازات وعدم وجود الاحماض اللي كيحرقوا المريء وكيحرقوا الحلق بالاحماض او لي زاسيد اللي كيخرجوا. اذا الفائده الاولى من هذا غسل الخل هو خروج الاحماض العضويه، يعني خروج الانزيمات، كذلك هضم المواد الغذائيه، ازاله الالتهابات، ثم الرفع من مستوى الكفاءه تاع المعده والاثنى عشر والامعاء الدقيقه والقولون. وحتى الناس اللي عندهم الاسهال ملي كياخذوا عسل الخل كيلاحظوا ان عمليه الاسهال غتنقص، لانه عسل الخل كيتعد من لي زونتي بكتيريان بواحد الشكل لا يصدق، وبالتالي كتبدا عندنا اول معرفه بهذا الخل. ومن فوائده ايضا انه ينقص من حده ديال الشخير، لانه غني بالبوتاسيوم اللي كيساهم او الذي يساهم في ازاله كل المخاط لكي توجد على مستوى الانف والقصبه الهوائيه بتناول ملعقه من هذا الخل مع ملعقه ماء بارد قبل النوم يوميا. اذا كيتنقى الانف والقصبه الهوائيه وطريق القصبه الهوائيه، وكذلك كيخفف هذاك الشيء اللي كيكون في الرئه، الاحتقان اللي كيكون في الرئه بطبيعه الحال. والمخاط والسوائل التي كتكون في الانف، والمخاط كله بالانواع ديالو الذي ياتي من تناولنا الكثير من الحليب والمشتقات ديالو وجميع المعجنات وانواع الخبز، يعني جميع المخبوزات بكل عشوائيه، يعني الذين يتناولون انواع الحليب والمشتقات ديالو والمخبوزات بكل عشوائيه بكثره. وكلما تناولنا عسل الخل قللنا من هذه السوائل والمخاط، وبالتالي كيتهنى الشخص الذي يحس بالشخير من هذا الشخير. اذا في الاخير كنلاحظوا ان هذا عسل الخل عنده واحد الفوائد كثيره على الجسم. نتمنى منكم ان شاء الله تجربوا وتعطوني التعليقات ديالكم، وإلى منتوج آخر إن شاء الله بإذن الله.